لو اتفرجت على مراجعات كتير وبرضه ما عرفتش عيوب موبايل واو الجديد واي 9 2019، في الفيديو ده هقول لك عيوب ومميزات موبايل واو الجديد بعد تجربة استخدام لمدة 10 ايام. هبدأ بالعيوب. ظهر الموبايل من البولي كربونايت او زي ما بيقولوا عليه البلاستيك، كمان الفريم برضه من البلاستيك. في العشر ايام اللي استخدمت فيهم الموبايل تقريبا ما شلتوش من الجراب اللي جاي معاه، ومع ذلك لاحظت خرابيش في فريم الموبايل، خرابيش بسيطة قوي كده مش هتعرف تشوفها الا لما تمسك الموبايل في ايدك من غير الجراب. حاولت اصورها بالكاميرا بس ما عرفتش اوريها. وكمان لما تشيل الموبايل من الجراب وتمسكه في ايدك هتحس انك شايل موبايل رخيص حقيقي، احساس البلاستيك وحش في الايد. وكمان الظهر بيبصم جدا، هتحتاج كل شوية تمسحه. بالنسبة للشاشة مفيش طبقة حماية عليها، بس بيجي في علبة الموبايل سكرينة، هي مش أحسن نوع بس يا ريت تركبها على طول لحد ما تشتري له سكرينة من خامات محترمة. والشاشة هنا نفس شاشة الأونر 8X 6.5 بوصة بالنوتش، برضه لاحظت ظل حوالين النوتش زي ما قلت في مراجعة الأونر 8X، وهي مش مؤثرة في أي حاجة في أداء الشاشة. واجهة تشغيل واوي برغم انها اتعدلت كتير الا انها لسه تقيلة شوية. الواجهة هنا EMUI 8.2 مع اندرويد اوريو 8.1. هتحس بتقطيع خفيفة كده في برنامج الماسنجر، وساعات التقطيع دي بتحصل في التنقل بين البرامج. الموبايل هنا مش بيدعم الشحن السريع، وبيجي بمايكرو USB فيرجن 2 تقريبا بيشحن في حوالي 2.5 ساعات، ومع ذلك هو وقت مناسب جدا لان البطارية 4000 ملي امبير، وتقريبا في ساعة واحدة الموبايل هيشحن حوالي من 40 ل 45%. لاحظت برضو زنة مع الشاحن ده هو اللي بيجي مع الاونر 8X، يا ريت تشيل الشاحن من الفيشة بعد ما تخلص شحن. الموبايل فيه سماعة واحدة مونو تحت على اليمين، صوتها مقبول جدا ومسموع لو موبايلك يرن. اما بقى لو هتشغل اغاني او فيديو في مكان فيه دوشة بسيطة هتحس ان الصوت متوسط مش عالي زي موبايلات منافسة مثلا زي الشاومي نوت 6. بالنسبة لبصمة الموبايل هي كويسة، دقيقة، سريعة، بس لو هقارنها ببصمة الاونر 8X وبصمة الشاومي نوت 6 فهي ابطأ منهم حاجة بسيطة. كده انا قلت كل العيوب اللي شفتها في الواي 9 2019 من وجهة نظري. ممكن تشوف ان كل الكلام ده مش عيوب، وده طبيعي وبيختلف من شخص للتاني. هبدأ بقى في مميزات الموبايل اللي هي كتير بصراحة. بالرغم من ان الموبايل بلاستيك الا ان الطلاء اللامع اللي عليه بيديلك شكل الازاز الشيك. طول ما الموبايل في الجراب مش هتحس بملمس البلاستيك الرخم. كمان كيرفات الظهر مخليه مسكة الموبايل في الايد مريحة في الاستخدام، وبالرغم من انه بيتخربش بسرعة الا انه مع الوقعات الكبيرة مش هيتكسر بسهولة زي الموبايلات الازاز. واجهة واوي تقيلة زي ما انا قلت، بس المعالج اللي اتحط في الموبايل ده هو كيرن 710 نفس الموجود في هواوي نوفا 3i وميت 20 لايت واونر 8X. حقق على برنامج انتوتو 139,000 نقطة. المعالج ده بتكنولوجيا 12 نانو الموفرة جدا في استهلاك البطارية، ومع خاصية الجي بي يو تيربو قدرت اشغل لعبة ببجي على هاي جرافيك لفترة بدون تهنيج او حتى سخونية مبالغ فيها. يمكن المعالج ده قدر يتفوق فعلا على سناب دراجون 636 الموجود في الشاومي نوت 6 برو. شاشة الموبايل هنا كبيرة 6.5 بوصة بدقة فول اتش دي بلس من نوع IPS LCD، ومع ذلك حجم الموبايل مناسب في الايد عشان حواف الشاشة قليلة جدا، والوان الشاشة كويسة وادائها ممتاز. السطوع تحت الشمس مقبول جدا، وبالنسبة للنوتش ممكن تلغيه من الاعدادات لو انت مش بتحب النوتش زي حالتي. البطارية ضخمة 4000 ملي امبير، قدرت تستحمل معايا يومين شغل، ما قفلتش فيهم تقريبا ولا داتا ولا واي فاي. تقريبا ادتني 6 ساعات سكرين اون في اماكن فيها شبكة وحشة جدا. تعامل الموبايل مع الشبكة كويس، والشبكة قوية على طول علشان طبعا الموبايل من البلاستيك. سماعة المكالمات بالعرض فوق النوتش وصوتها عالي جدا وواضح وهتحتاج توطيه. كمان في لمبة اشعارات جوه السماعة بتنور باكتر من لون، هي نورها ضعيف شوية. وكمان ايقونات الاشعارات بتظهر فوق جنب النوتش. معاك 64 جيجا مساحة داخلية و4 جيجا رام. ممكن تزود المساحة بتركيب كارت ميموري لحد 400 جيجا في مكان مخصص للكارت، غير شريحتين الاتصال اللي بيشتغلوا مع بعض على 4G. الموبايل فيه فيس انلوك عن طريق الكاميرا الاماميه، سريعه وبيشتغل بسرعه جدا في اضاءه كويسه، وفي الاضاءه الضعيفه الشاشه بتنور باضاءه اعلى والموبايل بيتعرف عليك وبيفتح. وخلي بالك مش هيفتح وعينك مغمضه. اخر نقطه هتكلم عليها في الموبايل وهي الكاميرات. حطيتها في المميزات لان حقيقي واوي طورت جدا الكاميرات عن النسخه القديمه الواي 9 2018. هنا الموبايل بيجي بكاميرا خلفيه 13 ميجا بكسل فتحه عدسه f 1.8 معها واحده تانية 2 ميجا بكسل عشان العزل. كاميرا بتدعم الذكاء الاصطناعي اللي ممكن تفتحه وتقفله، وتصوير فيديو 1080p بدقه 60 اطار في الثانيه. الكاميرا السيلفي مزدوجه 16 ميجا بكسل فتحه عدسه f 2.0 مع واحده تانية 2 ميجا بكسل عشان تاخد عزل افضل في صور البورتريه في السيلفي. بشكل عام اداء الكاميرات مرضي جدا على الفئة السعرية بتاعة الموبايل، وهعرض عليكم شوية صور دلوقتي متصورة بالموبايل.
وده كده تيست للكاميرا الخلفيه وانا ماشي بالراحه خالص ومثبت الموبايل على قد ما اقدر من ضله لشمس زي ما انتم شايفين. طبعا الموبايل ما فيهوش مثبت بصري او مثبت الكتروني، فهتلاقوا الفيديو بيتهز شويه. سعر الموبايل 4400 جنيه، نسخة واحدة 64 جيجا مع 4 جيجا رام، ممكن تلاقيه في المحلات بسعر أقل 4300 جنيه. من الآخر الموبايل منافس قوي في الفئة من 4000 ل 4500 جنيه، أنصحك بيه لو متقبل العيوب اللي قلتها في أول الفيديو. المنافس الوحيد للموبايل ده هو الشاومي نوت 6 برو، اللي تفوق عليه في حاجتين بس، هما صوت السبيكر الخارجي وصور البورتريه الأفضل. بس الصراحة النوت 6 خسر في نقط كتير جدا لما اتحط في مقارنة مع الواي 9 2019. لو عاوز تشوف مقارنة بين الواي 9 2019 والنوت 6 برو في الكاميرات والأداء، اعمل سبسكرايب في القناة واستنى الفيديو اللي جاي.